اهلا وسهلا المتتبعات ديالي والمتتبعين حتى هما كيدايرين لاباس عليكم. نتمنى يلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال وان شاء الله تكونوا فرحانين ناشطين. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد اليوم ان شاء الله. ما كاين لا طياب لا والو في الدار، تهنينا هذا النهار من الطياب. عيطات لي اختي غادي نمشيو نتغداو عندها. المهم غادي نمشيو عندها وكما كتشوفوا لبست هاد الجلابه هذه يلا خديتها ولبست درت معها هذا الشال هذا في الكرونه. صراحه دايره بحال الشكل ديال الكيطمه، هي هابطه بالسلسله من الفوق من العنق حتى لتحت، وفيها منبته بالعقيق في اليدين وفي القب. زوينه وخفيفه ومريحه صراحه، غزاله بزاف وحتى سخونه مقطنه يعني من الداخل ديال هذا البرد هذا، وزوينه بزاف. وحتى الثمن ديالها راه رخيصه. ولا بغيتوا الثمن قولوها لي في الفيديو جاي نقول لكم الثمن ديالها. صراحه غزاله بزاف والثمن مناسب. المهم كما كتشوفوا فيها هذا العقيق هذا عطى واحد الجماليه، واحد سميتو واحد الديكور زوين غزال بزاف. المهم غادي نخليكم دابا حتى نوصلوا عند اختي ان شاء الله. المهم البنات من بعد ما وصلنا عند اختي كما كتشوفوا تغدينا درنا كاسكروط. والى لاحظتوا البنات في الهضره ديالي راني مروحه ومنغنغه وش نقول لكم، مروحه ديال بصح هذا الجو هذا ما خلى حتى شي حد، وما نفعني غير هاد المشروب هذا ديال السكينجبير والحامض والعسل والماء السخون. انا ما كناخذش الدواء على الرواح، نقولها لكم انا من هنا خصكم تعرفوا عليا هذه القضيه هذه. الا خديت كناخذ شي فيتامين سي ولا الليمون، كاع الا طلعت ليا السخانه كناخذ دوليبران. هادشي اللي كناخذ البنات. ما تاخذوش الدواوات بزاف على الرواح، راه كتقتلوا المناعه ديالكم. من الاحسن خليو الجسم ديالكم كيتعاطى مع داك الفيروس اللي كيدخل لكم من الجسم، راه كيتعاطى معاه في الاخر تيغلبوا الجسم. الا كانت عندكم المناعه، ما عندكمش المناعه راه ما عندي ما ندير لكم. المهم الناس اللي ما بغاوش المناعه ديالهم يقتلوها يديروا غير هاد الوصفات هادو اللي كنحتاجوا فيهم. يعني مقادير ساهلين وموجودين عندنا في الدار، ما غتمشيو تشريو حتى شي حاجه من برا، ما غتمشيو تقلبوا على فرماسيان، ما غتقلبوا على الدواء راه كيخرج على بنادم. اللي كنحتاجوا فيها العسل، الحامض وسكينجبير والماء يكون طايب، يعني ديروا الماء تيغلى مزيان. كتجيبوا الحامض كتعصروا في الكيسان. انا مريضه، انا وبنتي وولدي كاملين مروحين، يعني الفيروس ملي كيكون في الدار كيتعادى كلشي بالرواح. صافي كناخذوا غير واحد نص معلقه ديال سكينجبير، ما تكثروش بزاف. مهم كديروهم في الكيسان بحال هكا، راه حنا 3 الناس كما قلت لكم تبارك الله كلشي منغنغ. كديروهم في الكاس. سكينجبير الا كان حتى هذاك الخضر زوين تا هو، حكوه وديروه راه مزيان داك الخضر كاع. صافي وكتعصروا عليها الحامض، تقريبا واحد المعلقه كبيره ديال العصير د الحامض في كل كاس. زوين هذا هو اللي نفعني صراحه والله. الا كنشربوه بالليل وكنعس
كنقطر بالعفس، وداك العرق كيخرج كامل، وكنولي نقطر بالعرق. راه هو اللي صراحه اللي داوانا كاع حنا في الدار، واخا بقى فينا داك النغنيغه ديال الصوص، ولكن ماشي مشكل، دابا تمشي. صافي البنات كما كتشوفوا، وكنزيد تقريبا واحد معلقه العسل على حساب الحلاوه. الا ما قدرتوش تشربوه حامض، غادي ديروا ديك معلقه صغيره ديال العسل حور. ما ديروش العسل ديال السكر اللي كتاخد ديال يعني اللي ماشي حور، هذا راه حور، واخا جامد كتشوفوه جامد راه هو حور. صافي وكنزيد عليه الماء طايب، يكون طايب نيت. صافي كنعمر الكاس، ما كنعمرش حتى الفم، تقريبا هادو كيسان كبار بزاف. مهم وكتبداو تحركوا تغطيوه هو تقريبا حتى يدفى، غير يدفى، تخليوه حتى يدفى. ولكن شربوه قبل ما تنعسوا، ماشي تشربوه بالنهار ولا في الصباح، حتى الليل. تبغيو تنعسوا عاد ديروا هذا المشروب. دايره دابا انا بالليل تشربوه وتكونوا المهم مقادين البلاصه فين غتنعسوا، تخشاو وتغطاو مزيان. غدا كتلقاو راسكم زوين الحلق، زوين الكحبه، زوين الصدر، يعني الرواح، كاع الحوايج هادو اللي تيكونوا في هذا البرد هذا. ومن الاحسن احنا راه تربينا مع والدينا، راه ما كناش كناخذوا الدواء على الرواح ولا على الحلاقم، ولا كنا كنداويو غير بهاد كيداويونا غير بهاد الوصفات الطبيعيه اللي دابا غير تيمرض شي واحد في الدار كيجري للفرماسيان. راه والو داك الدواء ما كيدير حتى شي حاجه، كما قلت لكم راه غير كينعس المرض وكيرجع مع المده، كيرجع واحد شويه عاوتاني كيرجع الروح والكحبه وهداك الشيء. من الاحسن نديروا الوصفات اللي كيكونوا طبيعيين وكيكونوا مجربين، يعني ما تبقاوش غتخلطوا. ديروا الوصفات اللي مولفين. وان شاء الله انا غنشارك معكم بزاف ديال الوصفات اللي تعلمتهم في دارنا مع الوالده ديالي، كنديرهم على هذا في هذا البرد هذا، وكيسخنوا الذات وكيسخنوا الجسم. المهم الا عجبكم الفيديو كتبوا لي في التعاليق، قولوا لي المهم كتبوا لي باش نحط لكم المزيد من الوصفات ديال هذا البرد هذا. وكاينه حتى شي حاجه اللي كتكال حتى هي كتسخن الجسم، كتعطينا الطاقه وكتعطينا ديك الحيويه وكتحارب حتى ديك الامراض. المهم هادشي اللي كاينه البنات. خليتكم على خير، تسناو الفيديو الجاي ان شاء الله.